الحمد لله رب العالمين. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد. اللهم وصل مثل ثواب ما قرأناه من القرآن العظيم. هذه هدية واصلة ورحمة نازلة وبركة شاملة منا إلى حضرة حبيبك سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم. اللهم وإلى حضرات جميع الأنبياء والمرسلين وإلى حضرات أهل الخير كلهم أجمعين. اللهم وإلى حضرات أرواح آبائنا وأمهاتنا وإلى حضرات من ماتوا منا، خاصة إلى حضرة من دفن في هذا القبر، وإلى حضرات من دفنوا في هذه المقبرة عامة، وإلى حضرات جميع المسلمين والمسلمات الأحياء منهم والأموات. اللهم اغفر لنا ولهم وارحمنا وإياهم واجمع بيننا وبينهم في دار جناتك النعيم مع عبادك الصالحين. اللهم زين قبورهم بزينة القرآن. اللهم وسع قبورهم ببركة القرآن. اللهم نور قبورهم بنور القرآن. اللهم علم قبورهم بعظمة القرآن. اللهم جمل قبورهم بجمال القرآن. اللهم اجعل ثواب ما قرأناه فكاكا لنا ولهم من عذاب القبر، وفداء لنا ولهم من عذاب النار. اللهم اجعل قبورنا وقبورهم روضة من رياض الجنة، ولا تجعل قبورنا ولا قبورهم حفرة من حفر النيران. اللهم ابدلهم دارا خيرا من دارهم، وأهلا خيرا من أهلهم، وجيرانا خيرا من جيرانهم. اللهم ادخلهم الجنة وأعذهم من عذاب القبر وفتنته ومن عذاب النار. اللهم اغفر للمؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات الأحياء منهم والأموات. اللهم ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم، وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم. آمين برحمتك يا أرحم الراحمين.